حيدر هاجر، حيدر هاجر. انا صديقي سجاد يعني اذاني حيل. يعني غير شكلي، الله شاهد علي. والله ماكو واحد مال كم له صديق بهذا. هو يعني مو بس انا، شيء اكيد اي انسان راح يشوف الحلقة او يشوفنا نسولف هو متاثر بصديق. يعني لو بانفجار لو شهيد. فعلا. انت شنو اللي صار وياك سجاد؟ شلون فقدته؟ سجاد مجاهد، سجاد عزيز، شده البصيري. الله يرحمه. سجاد شجاع وكريم وصاحب الصاحب. اريد اسولف قضية استشهادي بس المعذره يعني بطريقتي. اي على راحتك. يعني ما لها تهنى. سجاد خابرني العصر، كنت يم بيتي وانا دق علي بالتليفون. ها سجاد شلونك؟ من طبعه ودوم شاقيني. قال لي انت وين؟ قلت له انا يم بيتكم. قال لي كان ما هناك، شو سويت هناك؟ اي قلت له جيت اشوف صقر، ابن الصقر صغير. رجعت للبيت، المهم شاقينا ورجعت للبيت. خابرني الساعة 1:31 ضبط. يعني اريد اسولف الاتصال اللي صار. الو الو هلا سجاد. قال لي انت طلعتك اذاعة العالم؟ قلت له لا. ام طلعتك اذاعة دجله؟ قلت له لا. ام طلعتك اذاعة العراقية؟ قلت له لا. ظل يعدد قنوات. قال لي كان احسن منك. قلت له كان تغير ابو صقير. شلون؟ نعم والله. ظل يشاقيني يسالني شنو الجديد. من النوع اللي يحب الهوسه يعني بشكل غريب. يعني نوبات تصير عندنا مناسبات اذا هوسه قوية سجاد يشق دهداشتي واكو مقاطع. قلت له لا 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 لا. قال لي كان ظل انت نايم بالبيت. قلت له انت رافع راسي والله انا شاق. قال لي سلمني على جماعتنا، على ربعي كلهم، على ناسنا. عدد لي يعني فلان وفلان وفلان، سلمنا عليهم. سد الاتصال. قلت لك الساعة 1:31 ضبط، ما يروح من هذا الوقت. حاولت انام للساعة 5 الفجر، الله شاهد علي. صادق والله شلون المقروص حي، اتقلب ما اقدر. يا الله. سلهمت، انفتح الباب علي، دخل علي والدي والدتي وياه. فتحت عيني عليه، بكى ابوي. قال لي ابوي سجاد استشهد. يا عيني. وقاعد دمه طاهر، اريد اقوم من الفراش ما اقدر. صادق صادق. رحت ركضت بيتهم بسوق. هو الناس تعرف انت تروح الصبح تتسوق، انا حاضر ركضت ما ادري، ما ادري شو اسوي، يعني ما ادري شو اسوي. لقيت الناس ملتمه، الله شاهد علي، كل اللي اقوله يعني واقعي. لا الله صادق صادق صادق. لقيت الناس ملتمه، مو غريب اصلا هذا واقعنا. فبس باوعت لبيتهم. الله شاهد علي، هذا البيت ابو ذيه كتبته ورا 10 ايام يلا حطيته على ورقة، يعني بس باوعت صار براسي البيت. هلالي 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 شعبت الداير بس ما حد. هلالي الله. شعبت الداير الدار الدار بس ما حد. هلالي هلالي اعتبت بس غاب. قلت لي ايش ينفع بعد لو دمعي. هلالي. حلالي، وانا ادري فراقك مطول علي، فرقتك تكلف علي وتنهش بحيلي نهش. هيك ما حد لكم قلبي صاحي ما ظل بيرش، تقصر سنيني من ذكرك، تقصر سنيني من ذكرك ومن جل فراقك بالمخضر يحش، سالفة سواني فقدك، سالفة سواني فقدك منها حتى القلب ميت ينخدش، مثل طبعك وين احصل تارس عيونك معزتي وداق جسمي هنا نقش، مو وفي انا مو وفي ولي هسه عايش. الله الله الله، مو وفي أولي هسه عايش، كون هسه حذاك نايم وشم عطرك وانتعش، عازة عازة لك بيش كبرها، عازة تمضي في مشهوب وظل بعازة فرش، موت يلتفقد صديقك شنهي ظلتك من وراه، الله الله موت يلتفقد صديقك شنهي ظلتك من وراه، راح عمرك عقبه يخلص وتباري هباه، انا فايدي عيني، انا فاقد عيني حقي يكون نجش بالبكاء، وانه يا ربعنا عدنا صاحب للحياة الطقفة. عيوني عيوني بهجرك ولد، وديلي من هدومك خير. الله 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 عليك. خلينا نوضح للسادة المشاهدين شنو اللي صار. الدموع فاضت من مهند المالكي وصلاح الجيمي غالية دموعكم والله. استاذ سراب مستحيل محضر فاصل، يقول الكونترول كله بالخسارة كله تبكي. عندك فاصل؟ خذ لنا فاصل هسه الولد حتى يرضون يدخلون. التوزيع والبث الشبكي الخادم حيدر هاجر.